تخيل إن في مكان على كوكب الأرض الناس مش بتقدر تعيش فيه. الرياح فيه بتوصل ل 300 كيلو متر في الساعة، والحرارة بتنزل لأكتر من 80 درجة تحت الصفر. مكان أبيض كله تلج، ما فيهوش شجر، ما فيهوش حياة طبيعية زي باقي الأرض. بس رغم كده هو مخبي أسرار كتير. المكان ده هو القارة القطبية الجنوبية، أنتاركتيكا. القارة اللي ناس كتير بتفكرها مجرد تلج وبس، لكن الحقيقة إنها مليانة حاجات العلماء نفسهم اتصدموا منها، اكتشافات غريبة. في الفيديو ده هنتكلم عن 7 اكتشافات حصلت في القارة القطبية الجنوبية. كل اكتشاف منهم هيخليك تحس قد إيه كوكبنا غريب، وإننا لسه معرفناش عنه غير نقطة في بحر. أولاً، حاضنة الأسماك الجليدية العملاقة، 60 مليون عش في بحر ويدل. سنة 2021 مجموعة من العلماء الألمان كانوا بيستكشفوا بحر ويدل في القارة القطبية الجنوبية، وفجأة الكاميرا اللي نازلة تحت التلج شافت مشهد مستحيل تتخيله. أرض البحر كلها مليانة أعشاش، كل عش فيه بيض، وقدامه سمكة واقفة بتحرسه كأنها أم بتحمي ولادها. العلماء في الأول افتكروا إن دي منطقة صغيرة، لكن لما كملوا التصوير لقوا إن المنظر ده مش بيخلص لحد ما اكتشفوا الحقيقة. في حوالي 60 مليون عش في مساحة أكتر من 240 كيلو متر مربع. ده أكبر تجمع تكاثر للأسماك اتشاف على كوكب الأرض كله. السمكة دي اسمها آيس فيش أو السمكة الجليدية، ودي مش سمكة عادية خالص، دي دمها شفاف ومفهوش هيموجلوبين اللي بيدي لون الدم الأحمر، وده اللي بيخليها تعيش في درجات حرارة تحت الصفر من غير ما تتجمد. كل عش معمول بدقة، قطره حوالي نص متر، وجواه من 1500 ل 2500 بيضة، والسمكة الأم بتحرسهم طول الوقت. المثير بقى إن المنطقة دي فيها تيارات مية دافية نسبياً، وده بيساعد البيض يفقس في بيئة مستقرة رغم إن الدنيا حوالين الجليد كلها متجمدة. العلماء استخدموا روبوتات تحت المية وصوروا آلاف الساعات عشان يوثقوا المشهد ده، وقالوا إنها واحدة من أهم الاكتشافات البيئية في القرن ده. تخيل 60 مليون عيلة من الأسماك تحت التلج. ثانيا، بحيرة الحمم البركانية في جبل إريبس، نار وسط التلج. بعد ما شفنا عالم الأسماك، خلينا نروح لمكان أغرب بكتير. في قلب القارة القطبية الجنوبية، وبالتحديد في جزيرة روس، فيه جبل بركاني اسمه إريبس. البركان ده مش عادي، ده واحد من قلائل البراكين النشطة اللي عندها بحيرة حمم بركانية شغالة من سنة 1972 لحد دلوقتي. يعني تخيل كده، وسط الجليد والتلج في حفرة عملاقة مليانة نار سايلة بتغلي من جوه الأرض. المنظر مرعب وغريب في نفس الوقت. العلماء بيروحوا هناك مخصوص عشان يدرسوا الحمم دي، لأنها بتطلع غازات غريبة ممكن تكشف لنا حاجات عن باطن الأرض وحتى عن الكواكب التانية. في فريق من جامعة ألباني وجامعة كولورادو بيراقب النشاط البركاني كل سنة، وسجلوا إن درجة حرارة الحمم بتوصل لأكتر من 1000 درجة مئوية. كمان البركان ده بيطلع قنابل بركانية، قطع صخر ملتهبة بتطير في الهواء وتنزل على بعد مئات الأمتار، وده بيخلي المنطقة دي أخطر منطقة نشطة على سطح القارة كلها. والعلماء شايفين إن وجود الحمم دي في بيئة متجمدة ممكن يساعدنا نفهم إزاي كانت الأرض في بدايتها، يعني نار وتلج في نفس الوقت. ثالثا، البحيرات اللي تحت الجليد، عالم سري تحت التلج. تفتكر التلج اللي في القارة القطبية تحته إيه؟ كتير من الناس فاكرين إنه كله جليد متجمد، لكن الحقيقة غير كده. العلماء اكتشفوا أكتر من 300 بحيرة ضخمة تحت سطح الجليد هناك. البحيرات دي متغطية بطبقة تلج سميكة آلاف الأمتار، ومع كده المية فيها سائلة. ليه؟ عشان الضغط الهائل من فوق بيمنعها تتجمد، وكمان الحرارة اللي طالعة من باطن الأرض بتخلي المية تفضل في حالة سائلة. أشهر بحيرة فيهم هي بحيرة فوستوك، واللي تعتبر واحدة من أكبر وأعمق البحيرات في العالم، ومحدش لمسها من أكتر من 15 مليون سنة.
العلماء لما قدروا يوصلوا ليها حفروا تلج عمقه حوالي 4 كيلو متر، ولقوا فيها بكتيريا وكائنات مجهرية مفيش زيها على الأرض كلها. وده خلاهم يفكروا لو في حياة تحت التلج ممكن يكون في حياة شبهها على كواكب زي المريخ أو قمر أوروبا الجليدي اللي بيدور حوالين المشتري. القمر ده يا صاحبي اكتشفه العالم الإيطالي الشهير جاليليو جاليلي سنة 1610، وده واحد من أكبر 4 أقمار بتدور حوالين كوكب المشتري، واللي العلماء بيسموهم أقمار جاليليو. العلماء بيقولوا ممكن تحت الطبقة الجليدية بتاعة القمر ده في محيط ضخم مليان مية سائلة، وده اللي خلاهم يشكوا إن ممكن يكون في حياة بسيطة أو بدائية هناك. وعشان كده وكالة ناسا دلوقتي شغالة على مهمة اسمها يوروبا كليبر عشان تدرس القمر من قريب وتشوف إذا فعلا في علامات على وجود حياة هناك. يعني باختصار البحيرات دي مش بس لغز علمي، دي مفتاح لفهم الدنيا في الكون كله. رابعا، شلالات الدم، منظر طبيعي مرعب في نهر تايلور الجليدي. في نهر جليدي اسمه تايلور في وادي ماكموردو، وبيخرج منه شلال لونه أحمر كأنه دم. الناس زمان افتكرت انه فعلا دم، بس العلماء اكتشفوا ان السبب هو اكسيد الحديد اللي في المية، ولما بيتفاعل مع الهواء بيتحول للون احمر غامق. الظاهرة دي اتوثقت من سنة 1911 ولسه شغالة لحد النهاردة. المية اللي طالعة من الشلال جاية من بحيرة مالحة جدا متجمدة تحت التلج، والمية دي محبوسة بقالها ملايين السنين. فيها كائنات دقيقة بتعيش من غير ضوء شمس ولا أكسجين تقريبا، وده دليل إن الحياة ممكن تستمر حتى في أصعب الظروف. يعني الطبيعة بتورينا هنا دموع الحديد بدل دموع البشر. خامسا، مخلوقات غامضة تحت الجليد. لما العلماء بدأوا ينزلوا كاميراتهم تحت الطبقات السميكة من التلج لقوا حاجة خرافية، كائنات حية بتعيش في ضلمة ودرجة الحرارة قريبة من التجمد من غير ضوء ولا نباتات. لقوا ديدان عملاقة وقشريات وسمك جليدي شفاف وعناكب بحرية طولها أكبر من كف الإيد. السر إنهم اتأقلموا مع البيئة القاسية دي واللي أي كائن تاني كان يموت فيها في لحظة. الغريب إن العلماء بيعتقدوا إن الكائنات دي بقالها ملايين السنين عايشة كده. لو وصلت معايا لحد هنا ما تنساش اللايك والاشتراك عشان نستمر ويوصلك كل جديد. الاكتشاف السادس، القارة اللي بتتغير تحت رجلينا. النشاط الغامض في باطن القارة القطبية. تفتكر القارة القطبية كلها تلج وجبال؟ الحقيقة لا، العلماء اكتشفوا ان تحت التلج العملاق فيه نشاط غريب بيخلي القارة نفسها تتحرك وتتشكل من جديد. الكلام ده بدأ لما مجموعة باحثين من وكالة ناسا استخدموا أقمار صناعية وأجهزة رادار خاصة عشان يشوفوا ايه اللي بيحصل تحت الجليد اللي عمره ملايين السنين. النتيجة طلعت ان فيه شبكة من البراكين الخامدة والنشطة تحت الجليد، وعددهم مش قليل، أكتر من 130 بركان مدفونين تحت القارة. معظمهم لسه بينفس حرارة وغازات، والحرارة دي بتأثر على التلج فوقهم وبتخليه يدوب بسرعة أكبر من الطبيعي. يعني القارة اللي العالم شايفها متجمدة وساكنة من جواها فيها حياة بركانية شغالة زي قلب بينبض ببطء. واحد من الاكتشافات اللي قلبت الموازين إن العلماء لقوا منطقة كاملة بتسخن من غير أي سبب واضح، وبعد ما درسوا بيانات الأقمار الصناعية اكتشفوا إن فيه مصدر حرارة ضخم جاي من باطن الأرض يشبه بطارية حرارية تحت التلج. المصدر ده مش بركان واحد، لأ، دي طبقة من الصخور المنصهرة عميقة تحت القشرة الأرضية بتولد طاقة كافية إنها تسيح ملايين الأطنان من الجليد كل سنة. الظاهرة دي اتسمت أنتاركتيك هوت سبوت، وده بيشرح ليه بعض المناطق هناك بتسيح أسرع من غيرها. والأغرب إنهم اكتشفوا كمان إن القارة القطبية الجنوبية بتتحرك فعليا، مش بمعنى إنها بتزحف قدامنا، لأ، لكن بسبب وجود الجليد اللي بيضغط على القشرة الأرضية. ولما جزء من الجليد بيسيح الأرض نفسها بترتفع شوية كأنها بتتنفس. العملية دي اسمها جلاسيال ريباوند، والعلماء قاسوها ولاحظوا إن في بعض المناطق الأرض بترتفع سنويا حوالي 2 سنتيمتر.
وده رقم ضخم بالنسبة لقارة كاملة. التغيرات دي مش بس بتحصل في الأرض، دي كمان بتأثر على المناخ في العالم كله. الحرارة اللي طالعة من جوه بتسرع ذوبان الجليد، وده بيرفع منسوب البحر في كل الكواكب. يعني اللي بيحصل تحت رجلينا في القارة دي مش بس بيأثر على جنوب العالم، ده بيأثر علينا كلنا. وفي نظرية بتقول إن النشاط الحراري ده ممكن يكون هو السبب إن بعض الكائنات اللي تحت الجليد لسه عايشة، لأن الحرارة دي بتوفر بيئة مناسبة للبكتيريا والمخلوقات الدقيقة اللي شفناها في البحيرات الجوفية. يعني باختصار، القارة القطبية الجنوبية مش مجمدة زي ما بنفتكر، دي زي كائن ضخم بيتنفس وبيتحرك ببطء، هو بس وش الحكاية. أما اللي تحت فده عالم تاني، نار وسخونة وغموض، لدرجة إن العلماء بيقولوا إن القارة دي هي الصندوق الأسود لكوكب الأرض، لأنها ممكن تكشف لنا عن الماضي والمستقبل في نفس الوقت، وكل سنة بيلاقوا فيها حاجة جديدة. سابع اكتشاف معانا الوديان الجافة. أيوة، ما تستغربش، القارة اللي كلها تلج وتجمد فيها أماكن ما فيهاش نقطة مية. تخيل كده إنك ماشي في مكان المفروض يبقى مليان تلج وجليد، لكن تلاقي نفسك وسط أرض صخرية ناشفة كأنها في كوكب تاني خالص. المنطقة دي اسمها الوديان الجافة أو دراي فاليز، وهي واحدة من أكتر الأماكن جفافا على وش الأرض كلها. العلماء بيقولوا إن فيه أجزاء هناك ما نزلتش عليها نقطة مطر بقالها 2 مليون سنة. تخيل رقم زي ده، يعني الأرض هناك حرفيا ما فيهاش مية، لا تلج ولا مطر، ما فيش أي شكل من أشكال الحياة اللي نعرفها. الوديان دي موجودة في منطقة اسمها ماكموردو دراي فاليز، وقريبة من سواحل بحر روس، وهي مختلفة تماما عن باقي القارة اللي كلها متغطية بطبقات تلج ضخمة. أو الرياح هناك قوية لدرجة إنها بتسحب أي رطوبة من الجو، وده اللي بيخلي التلج ما يعرفش يتكون أصلا، فتبقى الأرض عارية كده من غير غطا جليدي. العلماء بيقولوا إن البيئة دي شبه بيئة كوكب المريخ بنسبة كبيرة، عشان كده وكالة ناسا وغيرهم من الباحثين بييجوا هناك يعملوا تجارب ويحاولوا يفهموا إزاي ممكن الكائنات الحية لو موجودة ممكن تعيش في ظروف قاسية بالشكل ده. حتى الروبوتات اللي بيبعتوها تحاكي اللي ممكن يحصل على المريخ بيجربوها الأول في الوديان الجافة دي. وفي شوية مناطق هناك لقوا آثار مية قديمة جفت من آلاف السنين، وده بيخلي العلماء يفتكروا إن القارة دي زمان كان فيها أنهار وبحيرات قبل ما تتجمد. يعني المكان ده بيحكي تاريخ الأرض حرفيا. باختصار يا صاحبي، الوديان الجافة في القارة القطبية الجنوبية دي مش مجرد أرض ناشفة، دي نسخة مصغرة من المريخ على كوكبنا. وأخيرا، القارة القطبية الجنوبية مش مجرد تلج وجليد زي ما الناس فاكرة، دي مليانة أسرار وحكايات غريبة، من بحيرات سايلة تحت الجليد لأسماك بتعيش في أبرد الظروف وبراكين. كل اكتشاف هناك بيأكد لنا إن الأرض لسه مخبية علينا حاجات كتير، وإن العلم مهما وصل لسه قدامه أسرار كتير. بس كده، ده الفيديو بتاعنا، وأتمنى يكون عجبكم، واشترك في القناة واعمل إعجاب عشان يوصلك كل جديد. سلام.